إذا كنتوا متلي من عشاق الزبيب، تعالوا نحضره سوا من البيت وبطريقة كتير سهلة. أول شي منجيب عنب، منغسله ومننضفه منيح، طبعاً الكمية حسب الرغبة، وبعدين منحضر مي سخنة ومنضيف لإلها نص معلقة بيكربونات الصوديوم ونص معلقة ملح الليمون ومعلقتين كبار زيت زيتون، وفيكن تستخدموا زيت نباتي، ومنحرك المي منيح. طبعاً المي لازم تكون ساخنة مو غليانة. وهلأ منضيف العنب بالمي ومنتركن دقيقتين، لا أكتر ولا أقل. بعد ما يمضوا الدقيقتين منشيلن من المي ومنحطن بمصفاية ومنتركن لحتى يبردوا. وبس يبردوا منفرط العنب. بهاي الطريقة منحافظ على قوام حبة العنب متل ما هي. وهلأ منجيب شقفة نضيفة تكون خاصة للأكل ومنفرد عليها العنب بالشمس. شوفولي ما شاء الله على هاللمعة. طبعاً يفضل نطلعن بالنهار عالشمس وندخلن بالليل، وهي النتيجة بعد 3 أيام. طبعاً لازم كل يوم تحركوهن، وأنا أخدوا معي 5 أيام تقريباً لحتى صاروا بهذا الشكل، والطعمة بتشهي. طبعاً فيكن تحطوه بمرطبان وتخزنوه للشتوية. أنضف وأطيب وأوفر من الجاهز. جربوه وأعطوني رأيكن، وإن شاء الله صحة وعافية.